هلا ابوي، اليوم جايين نتمشى. انا ما جاي اصورك، جاي اصور السيارة هذه. يعني انت شنو يعني بابا، الجمهور يحبون هاي السيارات. هاي المنطقة اسمها الفيرديان. انا البارحة اشتريت هذا القصر. شوف الحلويات يا الهي. هاي هنا أنا منطقة مال اغنياء، يعني تجون تتمشون تلعبون تسبحون، ومثل ما تشوفون زحمة النهارده. شوفوا المنطقة ايش قد جميلة، الهواء عالي، اكو واحد يعزف هناك. نشتري لنا هنا فد كم بيت. اليوم الجو ما شاء الله اسطوري. ابو الهنود مرة شاف هنا حيه تسبح، تخيلوا، فديروا بالكم. يا هو قال كبيرة بس طلعت الركضه ذيك الركضه. ليش انت كنت قريب؟ ها انت كنت هنا؟ اطفر. حلو، نختم البحيرة كل فترة. احلى شيء اصوات الطيور هنا، طبيعة اسطورية. هاي صرنا فوق الجسر. هاي لقطة للشقق، واكو هناك همين. هذا كله، هاي كلها مناطق مستكشفيها. اليوم نريد نروح هناك، المكان مليان طائر السنون ومليان. هذا بعده صغير بس هذا توه يطير طبعا. هذا هو طائر السنونو، هذا كتكوت صغيرون. كل شيء ولا تستعجل وتوقع بالبحيره. ويطيرون طلعوا، ذاك طار طلع بس دا يرتاحون. اعشاشهم هنا. اوه هذا خطيه، احد تافل عليه يمكن. وهذا الارنب الزين. هلا هذا همين صغيروني. شنو القصة اليوم؟ انواع الحيوانات. هسه رايحين جزيرة. والله مكان حتى جيد للصيد، اكو ناس دا يصيدون. الطريق كله قنابل، طول الوقت نباوع على القاع. هاي لو فلوريدا مليانة تماسيح هنا. كان هسه هجم علينا تمساح. شوف هذا الطير. بسم الله. اذا عضتني حيه ماكو مشكلة، انا ما لابس حذاء عادي. ابو الهنود ما عليه مشكلة، اني بس تاخذني للمستشفى. ترى والله مو شقه، اكو افايا، اكو شغلات تلقوها هناك. يمكن فترة نجي نتمشى هواي مناطق، مو الكل يعرف هاي المناطق بالمناسبة. حياته مغامرة. وصلنا اخيرا. البايسكل هم كلش حلو هنا. هاي صرنا هسه بين البيوت. خطيه مهند كل شوية سكته على مود اصور لقطة. يا سلام، هاي مجرد جزء من المنطقة. ما ادري هذا بيت شنو هذا؟ الزروعات، stop sign. وهنا أنا أصدقائي عندكم تقريبا واحد من أحلى البيوت وأكبرهم، تقولون عبالك مال إيلون ماسك. الجمال هذا كم مليون؟ ها؟ شنو هاي معكوسة؟ هاي الشمس راحت كليا اخوان عمر زكي، والدنيا ظلمت. والله مشينا مسافات ما شاء الله. شوف القصور اللي هنا ما شاء الله، جمال ما شاء الله. وصلنا مناطق كلش بعيدة. شوف ايش لقيت، شوف ايش لقيت. هذه الفرخاية السغنطوطة. A little bird, I don't know what is it. Yeah. لقيناه. شنو قصة الطيور اليوم سبحان الله. والله زين بيها قوة. روح. ما ادري والله. والله ومهند فكر قال اكيد العش هنا قريب، خلينا نشوفه. شو بس سوى الفلاش هنا، سبحان الله يات العش. فراح نرجعها قبل هنا هسه، بس لا ضاعت. تعال لا يروح ادوس عليها. تعال هيات هي يا معوده، بابا باكر يسال عليك. هاي شلون راح نوصل؟ بعدين وقع. شو هذا قمز؟ ولك هذا عشك يا مطي. رايحين المحلات اللي هنا طبعا، فترة طويلة صار لنا نمشي، فرايحين نستكشف هاي المحلات اللي هناك. خلينا نستكشف هذا المحل. فهذا هو المحل اخوان عمر زكي، يبيعون boba tea. هاي رسمه على الحائط ما ضلوصه. هلا هلا بالزين. واحد $7 mango pineapple. هذه هي المنطقة ورا العشرة كل شيء ست كالعادة. أكثر المجمعات بأمريكا هيجي. وهذا المحل اسمه Son of a Butcher، مو son of a حم حم، شيء مرتب طبعا. الصراحة عاجبنا نجربه، ما أدري. مثل ما شايفين Son of a Butcher. أخيرا حنجرب مطعم جديد. شوفوا لي هذا الأمير النائم هسه شلون راح ننزله. هذا اللابس اللون المفضل مال بابا. شوفوا butcher يعني السلاخ. هذا هو المحل. أكيد طلبت من هذول همينة، سموه slider مو برجر، حيكونون صغار. عامة هذا هو المحل وهذا هو المنيو مالتهم، كله لحم، مشهور باللحم، عنده حتى واجيو اللي هو من أفخم أنواع اللحوم. هذا الحمام مال Son of Butcher، يعني السلاخ أو الذباح أو اللي قصاب. Yep. قالوا اسمي هذا هي. Thank you. هذه بيكنات لازم نشيلهم. هاي شكلها الصراحة تستاهل، او هو كله بالاحرى يستاهل، يعني واحد يجرب، مو كل يوم نفس الوحدة سعرها 5، $24 كليتها. خلينا نجرب بسم الله. ما قالوا لي اذا اريد medium well او ما ادري شنو. اللحمة خيال، اللحمة اسطورية ممتازة جدا، مو دائما راح نجي هنا. فهذا هو المحل اخوان عمر زكي من الخارج، اعطيه 9 من 10 يعني، بس ما شبعتنا هواية. فيا كانت يعني كل مرة نجرب مطعم جديد، ليش لا؟ ابن القصاب. اخيرا حققت الحلم. كنت من زمان دائما لما اشوف عالم شايلين جهالهم هيك اقول شو وقت يجي اليوم؟ اجى اليوم. حاولنا نحط وجه اللي قدام، كافي تاخذ جولات يا ماما. وصل والله. هاي عاجبني، هاي اريد اجربها لهذه. لازم سمسوم لما يكبر يشتري لي هذه مال Amazing Dad. هنا الوالمارت شوية متطور اكو. مرات نحب نشرب قهوة بالليل، فهاي decaf. لحد الان هاي الشغلات كلش طيبة بس كلش غالية، 64 كم شغله، $70 تقريبا. نركض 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 نركض. شوف هاي اللي اشتريتها هي هذه، ال review عليها كلش قوي، توصل مسافات، وزنها كلش زين، شيء مرتب. اللهم الان واخر شيء باليوم اخوان عمر زكي، دائما نكافئ روحنا باحلى سينما. تتمنين لو عندك باب وتسدين عليك الباب، تجي الفصله الانعزاليه مرات. احنا هم عندنا ابو الهول، ابو الهول منور عمي، ابو الهول، ابو الهول ضايد. واخر وقت باليوم هو احلى شيء نكافئ روحنا بالسينما الزينة. اليوم كله تجهيزات، رايحين نصيد سمك اخيرا. والله اخوان عمر زكي الظاهر ال review مالتي قد ما قوية، الناس صاروا يعرفون هذا المكان او يندلون هذا المكان اللي يعتبر مثل السر للعلم. هواي عالم دا يجون ما ادري منين. ابد ما جايبين ويانا هواي اغراض، وابد الطريق مو طويل ابد ابد ابد. يا الهي ان انا السمكة الزينة. ما احكي لكم الطريق ببعده تحدي فظيع، حياة تجارب. oh my God اخوان عمر زكي، صدمة العمر. ورا ما تعبنا كلش، هذه المنطقة كلها غرقانة، البحيرة المي صاير يوصل لهنا. هاي what، oh my God، wow، هذا كله غرقان. بعد ما مشينا كل هذا المشي، المنطقة اللي كنت أصيد فيها كلها غرقانة. Wow. بالقاع الله أعلم شنو. Wow. إما هي ضفادع. شلون؟ شنو؟ كلها بالقاع. No way. أنا هناك كنت أصيد. يلا نرجع. لا هاي صدق يعني صدمة، ورطة، شو يسموها؟ البور الزين. أنا كنت أصيد بالمكان اللي بيه القارب، تخيلوا. Wow. هاي جينا هنيني اخوان عمر زكي حتى نستكشف هذا المكان. قلنا ممكن نشوي هنا ومن هنا نصيد، ممكن شبيك ننزل هنا ونشمر هنا، بس المشكلة هذا الطريق مال القوارب ماشي لهنا، فننزل ونحط السنارات هناك. نروح على المكان الثاني. سبحان الله شيء مفاجئ، يعني المكان غرقان. هاي اصدقائي مثل ما رحنا رجعنا، مجرد تعذبنا ورجعنا، بس خوش رياضة. فيشر برايس وتقدر في أمريكا الشمالية شركة مثل تارجت عادة ما يأتي صعب مما يبدو في الواقع. ما سقنا ربع ساعة، ال park مسدود لأن اليوم عطلة وهيك، مو مشكلة الله يعوضنا. تعال تعال مو مشكلة، تعال نشرب شاي ببيتي هذا اللي اشتريته بالجديد. وقفنا مثل الشرطة وماكو، المكان الثاني هم مسدود اللي نريد نروح له. شوف هاي النهاية. يقول لي خلص خلينا نكسل الموضوع ونروح مطعم. أنا أقول هذا آخر مكان، خلينا نحاول نمشي بس، خلينا نروح. يلا okay ماشي. على سبيل وصلنا مكان ثاني وهمينا سوينا الدخوليه ب $20، اللي هو هذا المكان المفروض هم بيصيد، يعني مكان همينا مثل السري وهيجي. ف شايفين اخوان عمر زكي جمال المكان. نروح على كينج بوفيت اللي صاير بارلينغتون. هذا طريقي دائما لما اروح اصيد. اليوم سبحان الله كل شيء مسدود بوجهنا، حتى المحلات مسدودة، كل شيء. ولا عبالك تكساس ما شاء الله. شوفوا المنظر ما شاء الله اسطوري، القوارب والهاي كلها اليوم حفلة زحمة اليوم. دا يطرد الواقفين هنا الشطي. شلون الرحلة كانت رهيبة، كلش تونسنا بهذله ببهذله، رحله مال بهذله فقط. راح نشوي بالمجمع مال مهند. يا سلام على الاجواء الحلوة. هنا هسه راح نشوي الشوي الزين، وهاي القاعدة قبل مطلع على هاي البحيرة مال لاس كوليناس. هذا المنظر من هنا، وحيصير العاب نارية هنا. اللي حاليا دا نشوي هي سمكة اني صايدها من زمان، حاب اشوف طعمها، جبنا شوية لحم. بس المسبح يا اخي يشهي. هاي المسقوف الزين اليوم وشرم همينه. واعتقد هذه كانت اول سمكة اصيدها بحياتي اخوان عمر زكي، الله بارك لي رزقني يعني سمكة رهيبة ونادر تصيدها ووزنها كلش زين، حتى اول سمكة بامريكا طبعا مو بحياتي. هنا عندنا اللحم الزين هم كله جايب الطريق. نزل الروبيان اخوان عمر زكي، لك عاش شي دا يحترق اخوان عمر زكي. اوضاع ما تطمن بخير. شوف قلت لك شنو هذا؟ الروبيان سريع يصير، الروبيان جيد. ظلينا قاعدين هذا الانترنت صار حريق من جديد، واحنا بعالم ثاني، تيك توك وانستغرام وما ادري شنو. ابو صار هسه وقت تجربه الروبيان، شو تقول انت؟ قوي؟ ممتاز ما بشي، بس ناقصه بهارات، احسن من ال shrimp على الفحم. السمكة تبشر بخير، متحمس لها ليش ما اعرف، طعم دجاج، دجاج فاهي. واحد من احلى ايام حياتنا، فد اكل طيب، كل شيء ما صار ولا مشكلة صارت ابد. ابدا. الخواشيق ما كنا ناسيها، القلاصات، الثلج، كل شيء يعني كانت فد رحله يوم لا ينسى. اعرف بيكم تحبون تشوفون التسوق مالتنا، فحاليا هذه الاشياء اللي تسوقناها. هاي هنا سوينا تبديل لاعب، جبنا سوشي، هذا $10، هذا $40. الضلوع هنا فشي اسطوري من استراليا، شيء لا يعلى عليه. ودائما كوسكو عندهم اللي هو مالتهم الكيركلاند، فالحفوضات من هنا السمسم دائما همينه افضل شيء. okay، هاي اخر شغلات ضفناها. هذا همينه يعتبر زين، 17 دولار، يمكن اطيب افضل عصير رمان. هذا خبز التورتيلا دائما احبه. خلينا نشوف يا ترى كل هذه الغراض، وطبعا هاي نصها واكو بعد هناك، ايش قد راح يطلع؟ okay، كل هذا اخوان عمر زكي طلع 270 دولار ككميه طعام. اذا بس هذا اللي راح ناكله يعني يكفينا تقريبا يمكن 10 ايام والله اعلم. وانا بالحقيقة اكون جاي كله بس على مود حفوظات سمسومي واطلع بكل هذا التسوق، انه اني جاي وجاي. على كل خليني اراويكم لابتوبي. هذول ال Best Buy وهواي محلات يعرفون انت ايش تدور، شنو تريد الى اخره. دزوا لي مثل رسالة باسمي، حتى قالوا لي اذا تريد تسوي trade in احنا ممكن ناخذ لابتوبك او غراضك القديمة الالكترونية نعطيك gift card عليها قابل تشتري اي شيء من عندنا. هذا اللابتوب اخوان عمر زكي خدمني 5 6 سنوات من 2019 اول ما طلع، اشتريته يمكن ب 2200 دولار ارخص شيء كان. كلش حافظت عليه بنفس الوقت مثل ما انتم شايفين، انما جديد ما شاء الله. شوفوا لي ايش صاير بيها. فما شاء الله اعطوني بيه 600 دولار. MacBook Pro 16 inch i9، هذا 16 gigabyte RAM. شوفوا ما شاء الله ايش قد محافظ عليه، صراحة اسطوري. شوفوا شوفوا اصلا ال keyboard ولا عبالك مطخوخه. وقت توهم كانوا مخترعين هاي ال Touch Bar. اذا القى مثله بالفيسبوك اجيبه ب 400 300 دولار. فاليوم راح نودي وراح ناخذ هاي ال gift card. الامانة شقيته شق هذا اللابتوب، تحمل هواية ما شاء الله. هسه صار اكو تطور يستاهل، صار اكو تطور وتكنولوجيا باللابتوبات تستاهل انه اجدد مالتي. لحد الان هو شغال مثل اسطوري، لحد الان شغال للعلم يعني، بس لازم احنا نطور من روحنا، لازم نطور من كل شيء، عقلنا لازم دائما يتطور كل شيء. لذلك اللي يتقلب هواية هاي ميزة ذكاء مو ميزة سيئه. اللي يتقلب هواية، انطباع الانسان اصلا الناجح انه يتقلب ويتغير كل يوم نحو الافضل، كل يوم عنده فكرة جديده، كل يوم عنده الى اخره، يعني نكون مستمرين نواكب كل شيء. لازم مخنا، حتى التليفون من ال 10 Max حولت 12 Pro، حولت له حولت 15 Max Pro. مو بس هيك، لازم تستغل كل الفيكات والاشياء اللي تسهل حياتك اللي بالشغله اللي راح تشتريها، مو انه فقط انت عندك احدث الاشياء وتمام. استخدم الاشياء اللي بالاحدث الاشياء او الميزات اللي تسهل حياتك وتخلي حياتك بها رفاهيه. عندي ال GoPro 10 انطوني بيها 100 دولار مثل الجديده. كل شيء عندي مثل الجديد، حتى اللابتوب ما شاء الله. يعني احافظ على الشيء، يعني المهم الاشياء اللي تستاهل احافظ عليها فاحافظ عليها اكيد، يعني بيها شغلي ورزقي. مئات الاعراس والصور منتجت مال customers، ال business التصوير مالتنا بامريكا. حتى راح اجيب gimbal جديد همينه، gimbal مالتي اعطوني هم ب 100 دولار، راح اعطيهم اياه واشتري واحد جديد. انا already عندي اثنين، راح اعطي واحد حجيب بداله احدث شيء. حقا اسعد نفسك ونحو الافضل باذن الله فقط ومستمرين. اذا شايفين اصلا غير YouTubers، anyway غير YouTubers كانوا مبطلين من زمان، بس انا استمر لان عندي اهداف، عندي اهداف وطموحات اكثرها ما تتعلق بالماده. الحمد لله، الله يديمني على هذا الشيء. راح يسدون بعد ساعه، راح اجيهم باكر. هاي الضلوع اخوان عمر زكي عاجبنا الصراحه، نشويها اليوم هنا. يجوز يم المسبح، فعاجبني اشوف اذا الغاز مشغلي. واليوم ما شاء الله الاجواء اسطوريه، شوفوا المنظر يا لهوي يا سلام، والمي بارد مال هيجي قمزه مرتبه. اشوف الجاكوزي، بس ما اقدر اقعد بالجاكوزي، عندي حساسية ضد الحرارة عندي. شوفوا لي المنظر من هنا، هناك اكو سمك طبعا مثل الحوض. يا رب يكون شغال. اوه، already حار. على فكرة كان في حدا عم يشوي بيت. هاي تشغلوه منه، تسوي له حط له وقت، رجعوا وشغلوه. هيجي الوضع لو زاوي اخوان عمر زكي. اكو حديقة هناك جوهم، بس هنا احسن. اخيرا هذه الاجواء اللي كنا ننتظرها حتى نسوي شوي ويا العائله. يوم عطله اخوان عمر زكي، فالصراحه كنت خايف انه اجي واشوف احد اخذ المكان هذا الجميل ويا الجو الجميل. هنا كل شيء جاهز، هذه الفواكه الاسطورية جاهزه، هذا السوشي اسطوري، اقوى ضلوع حلال ممكن تذوقها بحياتك. هذه اعتقد ثمان وحدات 20 دولار. هاي الضلوع اخوان عمر زكي ولا بلاش. صوت الجودة هذا. فهاي الضلوعات المضلوعه اطيب شيء عندي انا الضلوع. راح اخليهم على كيفهم يستوون هنا لي فوق. انتو بس شوفوا لي الزراق هذا، هيجي تحس تشرب المي، اللون اخاذ ما شاء الله. اهم شيء جبنا كل الضروريات وحسبنا حساب الكل شيء. يا الهي بوس الواو النتيجة يعني. تفضل شوف شوفوا النتيجه. هسه اشوف الرقية عذرا البطيخه ريحتها عاديه. شلون النار واصله لهنا؟ هسه الوضع لو زاوي على الاخير، شو رايك؟ كثير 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 طيب. عبالها احترقوا 10 على 10. هذا نحلي بيه بس بالبيت. هاي الشاي هنا دا يجهز، بطيخ جهزته. hey daddy، hello ديدي، ماما قاعدة تضحكك. وهنا عندكم من اطيب الكيكات اللي ممكن تذوقوها. والله طيبة مع انه ما بيها ريحة، كل شيء 10 على 10. اليوم عكس البارحة حرفيا. شوف شو قد يحب الشاي. طلع العرق العراقي فيه، بس دير بالك حار الله يخليك. نقطة. تعال تعال ماما تعال. تعال ماما. شمرة بالمي. هاي حاليا دا افرمته، باكر اخر يوم وياه، اجيب احسن منه بهواية. unboxing بالطريقة المجانية، بيها هواية شغلات، سعرها ايش قد؟ فوق ال $100 ترى. Okay. هاي من افضل وارخص اجهزة الحلاقة بالطريقة المجانيه، يمكن $50، مناسبه، waterproof. هاي ال rate عليها 5 stars. شوف، okay. جيد، شالته، اهم شيء مجاني. جل مال الشعر السامسونج. عشان شعره يثبت، ما علبة مال أدوية، كل الأدوية بتترتب. خلتني افتح الغراض كلها على مودها، واللي هي هاي واللي هي هاي baby food maker. ايش قد سعره هذا؟ شكله هذا almost 100 هيك شيء. Almost $100. Why not؟ تطبخ الاكل وتسويه مهروس، yeah، وهاي حتى وهاي توكلي. للسمسم. شي quality. Yeah، عن جد حتسهل علي كثير. Unboxing رقم 3,000,202. انا متحمس على شغله مجانية جبناها، حتخليني انام احسن. انت دائما نايم اصلا. مع انه انا دائما نايم، بس راح تخليني انام اكثر. يا سلام يا سلام، شكلي حروح انام هسه قبل. هذه هي باختصار، شايفين؟ يا سلام، جاي هيك راح انام بعد ما اقعد. هاي من النوم الى القبر. الله، ايش اسمه؟ درب التبانه، الثقب الاسود. راسي راح ينزل بالثقب الاسود، خلاص اروح بالفضاء هيك. سلام عليكم. ترى هي مخدة، ما في. انا احب النوم، ما اعرف. بدي اجربها. صح. شو صار يعني؟ حسيت بفرق؟ سكر الضوء. لا والله. يا سلام، مخد جديد. بابا، نريد quality بالنوم. ما عيني. تحتاج انت حبيبي، ما غير ال quality بالنوم تحتاجون safety بحياتكم، امان همين لازم تحتاجون. هاي اثنين سعرهم، مو اثنين صح؟ $40 يمكن سعرهم، لان بهذا البيت ما موفر لنا طفايه حريق للعلم. ببخوا مي، صار بس حريق كبير. لا، مو هذول. بعدين يلا ورا ما التلفزيون هذا اذا ذرت نار OLED هذا، هاي $3000 راحت قبل، يعني لا سامح الله. هاي بس التلفزيون. بامريكا او تكساس قانون لازم انت توفر هذا الشيء غصبا ما عليك. حكيت وياهم قالوا لي لا، انت تجيبه، احنا ما لنا علاقة. واحد راح نحطه بالسياره، واحد للبيت، واحد للبريوس. الانسان يتمنى عنده هيك شيء بسيط وقت الحاجه، خليك جاهز لكل شيء. فاهم زين؟ هذول بالطريقة المجانية الحمد لله. Nice، ثلاث وايرات، yeah، هيك شيء فد $30 هذول. جهاز مساج مال رجلين يعني بالميتين، شكله شيء حلو مرتب. يا سلام، انا تحمست. Air Intensity سعرها كان $80. هذا ال food processor مال سامسونج يعني 75 ويا ال tax. Unboxing، وحرفيا هسه راح اخذه وارجع، لان ورا ما ظليت ساعات حتى اختاره نزل واحد احسن وارخص. هذا 15 انش، هذا ال Air 16 جيجا بايت، ال storage 1 تيرا بايت. اي نعم، $1600 دفعت. هذا ارخص شيء، افضل شيء، excellent. شايفين هون؟ هسه راح ارجع حرفيا. ليش غيروا من Type C؟ حتى فلوس، كلها على مود الفلوس. جبنا الكاميرا اخوان عمر زكي، ورجعنا هذاك اللابتوب، واشتريت اللابتوب الاسطوري الجديد اللي بسعر كلش مناسب. بيجامه مال نوم. اسلامية. Wow، الشرعية. مال وحده دبه، مال وحده. وهي لازم تكون 100 كيلو. هذول بالطريقة المجانية بالمناسبة كلش cute. هي لانه بس طلع. للاسبريسو. كنت اجربها لان هي نوعية كاميرا مختلفه، open box يعني مفتوح، فتاخذها $100 ارخص، بس شيء على شيء ما تطمن 100%. هي حرجعها، سعرها $500 تقريبا. احنا ليش مسافرين لاوستن اصلا؟ لان انا لقيت فد deal على فد شي gimbal اسطوري سعره فوق ال $1000، جبته ب $430، excellent condition. هذا من التطويرات البسيطة لل business مال التصوير مالتنا. شوفوا لعبه سامسونج الجديده، احسن من التلفزيون. يلعب شوي هنا ويتفرج شوي هنا ويرجع. متحمس على اللابتوب الجديد. لما انا اشغل ما اقعد انتظر تفتح وترجع تسد لما نسدها والى اخره، تشغل تصور قبل. هاي الطيارة هسه نازله للمطار. كلش عب هذا من غرام الرحلة مال اوستن. حضروا روحكم للصيد الزين. شوف هذا ال truck يسحب فيه سيارات. هاي اخيرا وصلنا الى ماكيني، ال Best Buy هنا. فوالله كل Best Buy يا اخي جميل، ما اعرف، انا كلش استمتع واحس بسعادة وشعور حلو لما اجي على ال Best Buy ات هنا. فكل Best Buy بكل منطقة له design خاص به. هاي طرق جديدة لجذب الزباين بامريكا، المحلات هيك واسعة. هاي هنا اكو ازعاج شوية. قل لي ليش قاعد تصور هنا بالمحل مالتنا؟ قلت له اني دا اصور روحي، okay، دا اصور my face. هذا هو good condition، مو excellent. الله يساعدهم على ال manager. يا الهي على الجمال، شنو هذا؟ هذا عمو الشرطي من نشوفه الكل يلتزم بالقوانين. هذا الكتاب رقم ممكن الخامس اللي اسمعه خلال هاي الشهرين. هذا الوحش BMW زين عمي، انه good condition، ما ذلك مثل الجديد الحمد لله. شوف كانوا كاتبين انه missing charger، minor scratch. لا، اصلا شكله جديد الشحن. يا الله، ليش هيك ما دا افتهم يا شاحن؟ غيروه حتى يعني بروفا طريقه الحماية مالته غير شكل يمكن. شوفوا ما شاء الله، لمسه ماكو، اصلا ماكو حتى scratch. وين هذا اللي حكوا عليه؟ هذا ال 14 انش. MacBook Pro 14 انش، هذا حرفيا كانما جديد اشتريت. 1 تيرا بايت، يعني 1000 جيجا بايت، M3 Pro مو Air، فيكون بمراوح وال speaker يكون افضل، يكون سميك واقوى، يتحمل يعني 8 gigabyte memory. ما طول chip M3. ها هي ال Pro يجي بيه مداخل اكثر. هذا يمشيني فد 5 سنوات من الاستعمال اقل شيء. هالغراض مال رحله اوستن، اللي هو انا رايح لاوستن. تخيلوا، مثل ما رحت على مود هذا اللابتوب جبته لقطة بسعر اسطوري، اشتريت فد شيء بنص السعر حرفيا اذا مو اقل و in excellent condition. كله رايحين لاوستن حتى اجيبه من Best Buy. هو بعيد لان سويت فد حركه، فد hack، ويعني قدرت اجيبه، قصة طويله. فرحلتنا راح تكون برعاية ال gimbal الجديد مال business نا مال تصوير بامريكا، اللي هي رحله اوستن. ساعة تلعب ويا رجلي. وانا اقول زين ما السماعة ما يغيروها، لازم اشتري السوالف مال الحمايه. الشاشة محسنيها بشكل اسطوري ما شاء الله، 22 ساعة تقدر تستخدمه لحد ما تخلص البطاريه. صحيح، نسيت اقول لكم الكاميرا. شايفين هيك كاميرا لابتوب؟ شوفوا ما شاء الله، wow، شوفوا الجودة مال الشاشه، شاشة اسطوريه. وهيك نقول لبه لبه ام المربيات. حرفيا خلصنا كل شيء رحله اوستن. هم زين هسه وصلت الكاميرا، اخوان عمر زكي، واحدة من عندهم الكاميرا اخيرا. مروحة يا اوه فيها سرعه، شوف. جرب، تعال. سامي. هو كثير بحب الهواء. يموت على الهواء. شوف اللي بعد هو خيمة السمسم، راح نستخدمها برحلة اوستن، راح نشوفها برحلة اوستن. هاي خليت احد لي اياها من الامازون وما يدفع ال tax. اي نعم، اكو hack ات بالالاف، انت لازم واحد يساعد الثاني. 45 دولار وفرت بيها ال tax مالتها، 45 دولار. هذه يمكن ايش قد سعر؟ like 150 دولار. 130. table بالطريقة المجانية اكيد. وما شاء الله جمال سماء النهارده ولا اروع. اخوان عمر زكي، لا تنسون تسوون subscribe، like، comment، مفضلة، وتتابعون آخر الفيديوهات. إلى اللقاء.